انتي صاحبتي واختي. انتي مش مجرد صاحبتي وبس، ده انتي صاحبتي واختي وامان سري. انتي اللي اديتي لعمري اجمل لون واجمل طعم، وانتي اللي بدعي لربي دايما اللي بينا يدوم الود ويدوم الحب، يدوم دايما لاخر العمر من غير اي زعل ولا اي هموم. بتمنالك يا صاحبة عمري كل الخير، وبدعي لربي دايما عمرك ما تشيلي اي هموم. كله بيتغير يا صاحبتي الا صداقتنا دايما هتدوم.